والله اليوم هسه شلون المحاضرة جيت متاخر والله عيب. الو الو، ها حيدر. حسن وراي. وينك؟ جايكم انا. قضيت بالكافة. اي طلعت من البيت وجاي. يلا شيخ. يلا يا وين؟ معود، والله كل ساعة خابرك، يلا فضل. من هذا العطل اللي تحكي وياه؟ ويا من تحكي؟ معود حيدر هذا جزاع من كل ساعة يخابر. ضعيف يا معود هذا، والله العظيم ضعفونا من عنده هسه والله العظيم هو لازم. شو اسوي؟ عوف اخويا، كل من يمشي بطريقة، شو لك علاقة بيه؟ انت بطريقة وهو بطريق، خليه يولي. لكم السويج مال السيارة وين؟ ما على الطبلة، ساعة كنا قاعد، شوف هذا قاعد على هسه لا جزعتونا بحيدر، بس حيدر حيدر. هو انت جايب مشكلة احنا جايبينها، دايخ بحيدر هذا الظاهر يابا، روح روح. قلت له ما يريدك، ما يعرف يخلص روح يابا. قدامي خجول لسانك يضيع، بس بظهر من تحكي بلباقة ذهب لو تنقلب ما ادور عليك، اعرفك فارغ بطرق الاناقة، اعرف نيتك وكان مطلوب واضح من كلامك وانسياقه. حيدر بس طيب. تلعب على البشر، وش تلعب شلون؟ كلش باللعب عندك لياقة، تركض فوق جرح وخايف عليك تطيح وخاف اسبب لك اعاقة، ولو حتى لو طحت فوقها جازيك حمرة بوجهك ارفعها البطاقة. انا لاجل الصديق موزع عيون وهو الخاطر يوزع نفاقه. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة.